Easy والله. Okay. يلا بيموت. مو easy ترى. يا اخوي. اس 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 اس. الله ياخذ، الله ياخذ. السلام عليكم، اللي جبتكم مقطع جديد اليوم. جايبكم ابو اليوم معي ريان اوسمز. وش ترى يعني انت الحين؟ ايش رايك؟ والله شوف يعني الدلع. كايد. اليوم جايب لكم map Lava Deathrun. شوف تنجلد شكلك ترى. شوف بحط فلوس، ولا اقول لك اللي يجيب اقل رقم okay في ال score card هو اللي يدفع فلوس. فلوس يلا. بس افضلها انا انه ما يكون بس يدفع فلوس، يكون بس يحدد السعر كم، $100، $200، $300. من يخسر اللي يموت اكثر في ال map. اوه Okay، يعني انت الحين تختار بس السعر. Okay. اكثر موتات في ال map يعني، او اكثر واحد يموت هو اللي ينق هذا السعر اللي يقترحه، فاز بال score card. 1 بسم الله. Okay شوف انا بختار السعر. Okay انا بختار $200. $200. $200. بقول شيء. ايوه. استعد انك تدفع. لا تخليه ينفس، ها لا تخليه ينفس. يلا. وش يلا على طول بيبدا. وشو ابغاك تروح اول. اصبر طيب، يقول شو كود. ادري اني اشغلت اهلكم، بس اللي يبغى يحط الكود VSL يحطه، شيء يدعمني مرة، واغلب الشباب ساحبين اصلا على الاكواد، كل واحد عنده كود، فاللي يبغى يدعمني دعم مادي يحط الكود VSL. وشكرا لكم. خلونا نبدا الحين نحدد. تبغى تبدا اول؟ ابدا انت. والله ببدا اول، تقول لا يعني؟ والله بكيفك. الو الو يطعم القهر. الحمد لله اني خليتك تبدا اول، الحمد لله. Okay yes let's go. بديت اقمط يا عيال. بديت اقمط. طيب jump into it. طيب اصبر خلينا نختار. يلا 1 2 3. يا ساتر انت رايح. ما ابغى اروح. يا رب تموت يا رب. Easy. شوف 360 وي jump انجز وروح. Okay شكل 200 بتنزل لي اليوم. حلو. اوبا تكفى وصلني 360 360. لا ما احتاج. Okay على كيف امك رحت اول واحد؟ والله شوف يعني مع انه ما تفرق صدق. يلا 1 2 3. يا رب يموت. اسمع لا تبلك. شوف ريان. دلو مؤخر لا تبلك. موت يا اخي مرة. موت. تكفى موت وبيطيح بيطيح. موت تكفى. ولا تهزني ريحه تبلكني. لا تكفى يا رب. يا عيال ايش امه عرق ذا. لا تبلك. اي ما بلكت. الله المفروض اني اوصل قبلك بس. ما تفرق الوصول من يوصل اول، اهم شيء ما تطيح. طيب الموتات ما عليك اذا خلصنا. طيب انت احسب اصلا انا مت موتين ولا ثلاث موتين. حلو طيب يلا 2 ها okay بسم الله يا رب. اوبا حلو Easy easy والله. Okay يا رب يموت. مو easy ترى يا اخوي. اس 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 اس. الله ياخذ الله ياخذك. صدقتك انا بريء بريء اقسم بالله بريء. Okay نازل الحرب خدعه. ما بحرب بس في الفلوس. اوريك خدعه. لا اصبر شوي قعدت انا 3. ها طيب كنا بعيد ذا. قدم شيء ما الحق. يلا روح. ساتر. Okay يا ساتر. Okay space انكسر. اسمع الجيران. وش ذا؟ اول مرة اشوف كذا. يا رب. لا متى موتة ثانية؟ 2-2 الحين. Yes. ليه مستعجل؟ ليه مستعجل ريان؟ ما ادري عنك انت ليش مستعجل؟ 3 وصلت له خلاص الباقي سهل. Okay اسمع انا اقول نكنسل سالفة الموتات الاكثر. والله انت اللي مؤيد وبقوة، مشكلتك. انت لاحظت كفرات اول مرة اشوف احد حاط طريق زي كذا. اي ما ادري ليه. طيب تكفي واحدة. يلا الحين 4-2 ترى. ها Okay افا. يا ساتر وش اللي افا؟ اوه هذه مثلثات. حلو يا رب. اوه 1 block jump. ساتر والله شكلها صعبة. Okay هذه كأنها سهلة ولا صعبة؟ والله اسهل شيء، بس اول 2 او 3 هي اللي الصعبة. بسم الله. يا ساتر ما ادري ليش القم يعني. وبعدين بالعكس احس لو تروح. اصبر اصبر يا ربي انت ربي. سلم لا تلحقني سوها بنفسك. Okay كويس. اوه yes كفو والله سام. انتبه والله العظيم اني بغيت اموت. بغيت اموت. طب اسمع، عندي احساس ان هذه تطيح، عندي احساس بس اقول لك. هو وش له يعني؟ في هنا button لو تلاحظ، لاحظ؟ button؟ okay. طيب خلينا نختار اول عشان نجرب. okay. يا ساتر، جرب. بسم الله. اوه مكتوب don't press يا رجال، press. okay. يقول لك لا تضغط يا عبيط. احسن بيفوزني على طول. الكابتن الحين. ها. ايوه. اوه لا تقول لي اموت. انتبه انتبه. طب تكلم تحكى. قلت انتبه، توني بكمل كلام، قلت انتبه الاطراف بس. والله ما توقعت. انا قلت شكله كذا. طيب اصبر لا ترمي. يلا بروح. طيب اصبر. ارقامي. يلا من عندك. من 9. يلا تعال. يلا روح روح روح. لا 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 والله ما تحسب. اصبر كمتنا الحين ان انت 5 موتات. انا 6 انت 2. حلو حلو 6 2 6 2. لا روح لا. ها لا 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 لا. بس كيف طيب؟ ما ادري. وشلون شلون شلون؟ والله شلون صدق. okay القم القم تعتبر والله تحسب. فهمتك يعني من بعيد. وخر وخر. انا عرفت لها صح علي بس انه calculate. وخر اصبر اصبر انا ما خذيتها. اصبر بسم الله. واضح انه بتجيب العيد ولا؟ اتوقع اذا سوينا end game يطلع لنا elimination. ممكن لا. okay طيب yep سلوم رسميا لازم تسوي اللي بعدها، ممنوع انك توقف. يا ساتر لازم تحتاج التثبيت. حلو. اوبا والله damn والله صعيبة في البداية. بس انت قاعد تسوي حركة حلوة اللي قبل ما توصل تسنط عشان يكون في boost للنطة. yep انا هذه قصدك اللي تحت. yep انا ما ادري بس اتوقع عندي 17 ما ادري. okay يا رب. انتبه ترى هذه تطيح. لا ما تطيح. شلون؟ ها؟ لا صدقني تطيح. شلون انت ما تموت وانا اموت؟ شلون؟ صار خير. المت في هذه اللي انت عديت منها. كيف مت؟ ما ادري. لازم تمشي في النص. ايه انا ماشي في النص اصلا. انا ما مشيت. okay احيانا تنسى، احيانا تضيع والله. احيانا ما امشي في النص. يعني اول مرة بس ما فكرت فيها، ما فكرت انه okay بموت، بس مو قاعد اموت. بس الحين فكرت سبحان الله بمشي كذا مشي عادي. والله ما ادري بس اتوقع ما تروح. لا لا ما تروح. لا والله راحت. والله المخ الذكي يا شيخ. okay keep going. سرع. لا ما speed ما speed ما speed. لا مو صار شيء، كمل بسرعة. انقز انقز زين انقز بس. okay اخيرا. يلا 2 10. يا ساتر الجنب. اوه من هنا. wow والله نيون تكفى. okay حلو. بعدين يمين بعدين. اوه لوه. okay 1 راح يقطع محظي. لا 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 اصبر. والله تحمس. ناظر ناظر. ها شلون كذا انت بسرعة؟ ها الو رايح فين؟ اصبر مت. هاي وش السالفة؟ لا ما يوصل والله ما يوصل. والله لا روح مع نفسك. okay عرفت عرفت. oh my God. اصبر. تكفى. الله easy. يلا 4. اما يخليك بطيء. easy easy لعبتي. easy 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 ultra boost. حلو. واخ 1. وش حظك انت الزفت؟ عشان تجرب يا شيخ، هذا افضل لي اصلا. جرب. okay انت وين رايح؟ ناوي يموتني. حلو. طيب هنا بس. ها؟ بدون نطة ولا مع نطة؟ اوه الا مع نطة. بس نطة خفيفة يعني، خلها وراك، خلي الكرة وراك. ايوه. okay، اللي بعدها؟ اللي بعدها وسط. يا سلام. يا سلام. طيب هذه بسم الله بسم الله بسم الله. والحمد لله. اوه هلابي. طيب 2 9. دايم دايم. سهلة والله سهلة. اي easy ذي. مرة. نط على اوش ساعدني. اي صح، نط على الطرف، نط على الطرف. okay، right to left. hint right to left. فهمت. يلا مني اروح. يلا اكيد انت ما في النص الحافظ الله. حلو، في النص الحافظ الله. right left. والله ما تحسب. والله ما تحسب يا عيال. انا اوريه. طيب انا يوم شفته ساكت حسيت بشيء يعني غريب. اخيرا والله كنا صاير. حلو والله احس اني بطيء. يا عيال يا عيال، الله easy يا رجال. my God. okay انا اسف، ما كان المفروض اني اسوي اللي سويته. طيب ايش فيك طولت ام الاغنية؟ ما ادري يا اخي، لاني ماني حافظها. والله البق اللي تو في اللعبة شيء جميل. داني اسويها الحين من ثاني مرة. يلا كيفني معك. اوه تجيب العيد. يلا يقول hint get ice then jump. يا ليتها ما شافها. حيوان. شو كيف يزح. طيب وصلني. لا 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 لا. اوه لا تكفى لا. والله وصلت. القم يا رب يموت. لا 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 لا، ال fence خرب علي، حسبي الله ونعم الوكيل. سويته. وش بعد هذا؟ fence؟ بعدها افخاخ، اي fence يمين يسار، حاول انك ما تصقع ال fence، ال fence بخرب عليك. تكفى وصلني. يا ساتر شلون؟ ليش تنقز؟ كذا مشي عادي؟ مشي عادي مع speed. صح؟ ان شاء الله يعني. طيب طيب طيب. ايوه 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 خلاص وقف. كيف راحت؟ كيف راحت يا عيال؟ والله كيف؟ قاعد اسمع يتكسر. okay نطيت على اخر شيء ما ادري شلون. لا تستهبل هذه. ها؟ ما مستهبل. لا لا يا ساتر هذا وشو؟ reset level؟ لا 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 لا. okay 4 3. okay شكله تكسر. والله يا ساتر. اي قاعد اتبلك. مع انه قاعد يمشي معي بس كذا يطيحني ويرجعني في نفس الوقت. سوي reset صديق. ايه reset. okay هنا. okay what؟ ما في. اوه هواية. Wow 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 wow. استخدمت W بس متاخر. W بس W. Wow wow والله رهيبة. What؟ طيب just hold W. 6 4. دايم قبل ايش السالفة؟ Block jump لعبتي ولا لعبتي. Okay easy. لعبتي. وش هذا؟ هذا dropper مكتوب. ما شفت كتاب ال dropper. لا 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 غش ريان. مت ليتني فلحت. تدري اني نزلت وما اشوف شيء كله فخاخ. يا ساتر فخاخ من كل مكان يا اخي. لا مشكلة ال fence بعد ما يخليك تتحرك زي الناس. الله yep. اتوقع ان ال fence هذاك اخر واحد. اتوقع. حلو حلو. انا قاعد اوصل قبل الخير. والله قاعد تجيب ليد. حلو زي ما قلت لك توقعت ان قبل الخير. Okay يعني لازم شوف شوف لازم تنط من هنا، مو بتنط فوق عشان ما يبلك راسك، فهمت؟ وين؟ بيبلك راسك ذا اللي فوق، انتبه لا تنط من فوق هذا، لا تنط من فوقه، نصيحة. جرب. القم. مالك دخل مالك دخل حبيبي. لا رجعني. امه اسف ما كان ودي اعاند سلوم بس اني عاندته ولقمت الحين. الله ياخذ ام اللقمة. يعني الفوز في الجيب، هنا ما في جيب بس في الجيب. لا القم القم القم. والله كنت قريب. انا بشرب مويه بشلت شوي. طب ازعلك بسويها بالهذا fence. يا الله انت سوى الحين تعدل افخاخ انت. انا ليش اعاند؟ ايش الغباء؟ وخر لا تبلك لا تبلك. يلا يلا لا تبلك. ليش هوشت لك بس؟ ليش تهوش؟ انا بدور اي صربه. غبي انا عاند. ليه عاند يا والله عبيط. ايوه زي الادب. يلا بسم الله. زي الادب. 9 حلو. نروح خلينا نشوف شنو نسوي. Easy هذه نيون easy لعبتي. يلا يا رمانو. بغيت تبلكني. هذه يرقيك فوق. Okay فوق هنا بغيت اروح فوق قدام. توني اشوف ذي. يا ساتر. okay. طيب. 7 4. حلو. يا رب يوصلني. يا ساتر يا ساتر، والله رهيبة. يا ساتر ال space. يا ساتر، يا رب يوصل. الله let's go. والله what. okay، shock wave when the grapple all the way the teleport. shock wave، وين shock wave؟ عندك shock wave؟ اي عندي shock wave. هذا يطلع shock wave. طيب وين نروح؟ shock wave when the grappler all the way هناك يمكن. بس كيف وين teleport؟ ناظر فوق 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 هنا، شوف هنا. okay. طيب اصبر. طيب اصبر. اول شيء score card، score card، اصبر. okay راح. طيب راح هناك ب grappler هناك. no لا الاخيرة. ايش الغبنه ذي؟ حتى ما موتني. okay لا يا ال aim. تكفى الاخيرة. اوه GG GG. ريان سكت، حسبت انه باقي ليفلات، ضايق صدري يا شيخ. يلا شو مكتوب هنا؟ بونص. والله بونص في الحوش ان شاء الله. okay ما في شيء، ما في النهاية رهيبة يا اخي. ال map كله lava lava. ال map والله حلو، والله حلو، افكار رهيبة. فكرة الطيحه ذي، الحركات القضية نفسها هذه غريبة، اول مرة اشوفها. نظام انك تمشي في النص عشان ما تجيك اللافا، رهيب رهيب مرة. الزبدة ال map اعطيه تقييم 8 من 10. okay rift ال bonus ما يطلع النهاية. طيب اسمع، خلينا نسوي البونص السريع بس نشوفه ونسوي end bonus، نشوفه بس نشيك عليه. اتوقع سهل. اتوقع. اوه حط سمك. ليه؟ عشان تاكلها تروح من النار، فهمت؟ لا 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 كذا. اها إيه حلوة حلوة. okay. حتى شوف معطيك كل وسائل المساعدة. طيب رجعني في اول level. ما ظنيت ترى يطلع، يمكن ما حطها. مشكلة موتاتنا كثيرة والله ما تنعد. والله اتوقع انت لانك ناشف ذيك حقت اللي انا بنط من فوق لهذا. اللي يبغى يعاندني، بس انه الحمد لله يعني ما طولنا، ما طولت انا، بس طور يعني الله يهديه. انا في الاخيرة مت 4 مرات زيادة بعد ما وصلت انت، فاتوقع انك انت هذا. اعتقد اكثر والله. شوف يعني اننا متحدين حلو اللي هو الموتات ما حد قد سواها، لكن جبنا العيد يا عيال. خلاص جبنا العيد. هذا وضعي بعد ما طلعت الموتات، كنت ابغى ريان يعني يعطيه $200، بس يعني لا صح انا اللي ادفع $200 المفروض يعني، لان انا طلعت لي. فعموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع يعجبكم. لا تنسون زر ال like، ال map رهيب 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 رهيب، ورابطه في ال description او كوده في ال description، قناة ريان في ال description. يعطيكم العافية على الدعم، واشوفكم على خير، سلام.